انا بس عايزه اعرف حاجه، هو ايه اللي انتي بتاكليه ده؟ انا باكل السندوتشات اللي مامتي عملتها لي. بتاكلي سندوتشات؟ اه، وفيها ايه يعني ما اكل سندوتشات؟ انا بصراحه هقولك نصيحه، امشي من المدرسه دي احسن، عشان لو فضلتي فيها احنا هنعقدك وهنخليكي تمشي منها غصب عنك. قولي بقى ان انتي غيرانه مني عشان انا اشطر منك بكتير قوي. انا عمري ما همشي من هنا. لو عايزه تمشي انتي امشي. نمشي منين؟ دي مدرستنا. انتي لسه جايه النهارده اول يوم، وهتمشي بكره وهتشوفي اللي هيحصل. مفيش حد يقدر يمشيني. يا مستر، ممكن اقولك على حاجه؟ قولي يا بنتي.